الواتساب الناس تتوقع انه خلاص تراجع، ابدا ما تراجع عن الشروط والاحكام. ايضا شاومي قاعده تواجه يمكن نفس المشاكل اللي واجهتها هواوي، وبالتاكيد ابل قاعده تبدع بالابتكارات وايضا الاجهزه القادمه اكثر ما نتوقع من ابل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم، وخبر من المملكة ومختلف تماما. نبدأ فيه. أكبر متجر لهواوي سيتم بناؤه في المملكة العربية السعودية، وبيكون أكبر متجر خارج الصين. هذا المتجر بيكون في مدينة الرياض، وقريبا حيطلع تفاصيل أكثر عن المحتوى اللي يكون في متاجر هواوي، وقريبا بيطلع تفاصيل أكثر عن الأشياء اللي بتكون داخل المتجر. للتوضيح، زرت بعض المتاجر الخاصة حقت هواوي في الصين، منها لقينا أن يكون في منتجاتهم الأساسية، أيضا منظومة منتجات الأكبر لهم اللي في العادة ما تبان للمستخدمين، بالإضافة إلى تجارب مختلفة وتفاعلية في متاجرهم، بالإضافة إلى يمكن قهوة، كافي شوب، أشياء زي كذا رايقة. وعسى بإذن واحد أحد ترجع الأمور مجاريها، ونعرف أن التحديثات والمنافسة ترجع صح ما بين كبار الشركات. تم إعلان أجهزة الاس 21 بكامل سلسلتها، وبدأنا نشوف أمور أكثر وأكثر عن هذه السلسلة. فقلم الاس 21 الترا، النسخة اللي تجي بالسيليكون اللي هي نسخة 13 سنتي، هذه النسخة جربتها، وكل مالي قاعد ألاقي أنه نعم في منطق من وجود هذا الغلاف مع القلم، وبرضه فعالية إمكانية القلم تعتبر جيدة إلى جيدة جدا. لسه بشوف الحركات والاختصارات، فخليكم معنا إن شاء الله، بسوي هالمحتوى بشكل قريب جدا على القناة. فكرة سامسونج وطرحها قلم خارجي شيء جدا رائق، حلو ممتاز، بيفيد بعض الناس اللي يحبوا النوت ويمكن يلاقوا الاس 21 الترا خيار جيد. ما زال عندي المهمة الأكبر والمقارنة ما بين معالج الإكسينوس 2100 والكوالكوم سناب دراجون 3 تعطوني كل التفاصيل اللي تبوها لهذه المقارنة اللي تصير ما بين المعالجين في وصف هذه الحلقة، وأيضا بإذن واحد أحد بتكون مكثفة بشكل جدا كبير. أول ما توصل الأجهزة بتشوفوها على القناة بإذن الله. الولايات المتحدة الأمريكية حطت الشاومي على القائمة السوداء للشركات اللي تتعامل مع الجيش الصيني. الحين للتوضيح، في قانون عندهم في الولايات المتحدة الأمريكية يرجع لعام 99. هذا القانون ينص على أنه أي شركة تتعاون مع الجيش الصيني أو يملك من الجيش الصيني أو في تفاعل مع الجيش الصيني، بالتالي هذه يمكن يكون فيها خطر قومي للولايات المتحدة الأمريكية، وبالتالي يمنع التعامل مع هذه الشركات. هنا نعرف أن الشاومي تم وضعها على هالقائمة بالقرار اللي طلعه الرئيس الأمريكي ترامب. الفكرة أن الشاومي قالت احنا ما لنا أي علاقة في الجيش الصيني، ولا نعرف أنتوا عن إيش قاعدين تتكلموا، فبنتخذ الإجراءات الرسمية، وعسى ما يصير فيهم اللي صار في هواوي. شاومي تعتبر ثالث أكبر مصنع للجوالات في العالم. شفنا أكبر مصنع جوالات في العالم سامسونج، أمورهم تمام مع الولايات المتحدة الأمريكية، وأمورهم زي الفل، بل إن نلاقي المنتجات متوازنة ما بين آبل وبين سامسونج. ولكن لقينا إنه هواوي ثاني أكبر مصنع أجهزة في العالم واجه مشاكل كبيرة ابتداء من منتصف عام 2019 للحين مع الولايات المتحدة الأمريكية. هالمشاكل خلت عرقلة ضخمة في الإنتاج والانتشار لهواوي. الحين هل شاومي بيتم اتباع نفس النهج معها، ونشوف أجهزتهم تبدأ تنحرم من التحديثات الرسمية حقات جوجل، نشوف بعض الشركات تمنع مع إعطائهم القطع الداخلية؟ وشاومي ما هي بلوحدها كبراند، شاومي تشمل بوكو وتشمل أيضا ريدمي، فالله يستر يا رب العالمين. موضوع مو مريح أبدا للمنافسة العالمية في التقنية، الأمر أبدا مو مريح. كل اللي متوقعين أنه واتساب تراجعت عن قراراتها الجديدة، هي لم تتراجع، هي أجلت مسألة حذف الحسابات بتاريخ 8 فبراير، والأمر الحقيقي أنه إلى شهر ماي، إلى شهر 5 عندكم إمكانية الموافقة على الشروط الجديدة. وواتساب أكدت للمستخدمين من جديد أن المحادثات بين الطرفين مشفرة وآمنة بشكل جدا كبير، مما يعني أنه ما في أي مخاوف ما بين أنه معلوماتهم ومحادثاتهم تنشر على تطبيق الفيسبوك. شفنا موجة ضخمة من الناس ينتقلوا ويطلعوا من نفس واتساب ويروحوا للسيجنال والتطبيقات الأخرى زي تيليجرام. على سيرة تيليجرام، في الجروب حقنا لا يفوتكم التقنية حقتنا أول بأول هناك. أيضا أرجع للسالفة وأقول أن واتساب فقط أجلت مسألة الموافقة من عدمها إلى شهر 5، وقالت أنه ما حنحذف أي حساب حتى في هذاك التاريخ، ولكن سياساتنا الجديدة موجودة زي ما هي في مسألة مشاركة البيانات. وشيء لازم أوضحه، إذا أنتم قاعدين على واتساب تتكلموا مع مو شخص ثاني، ولكن تتكلموا مع حساب بزنس، واتساب بزنس، هذه هي اللي يمكن معلومات يتم مشاركتها علشان التسويق، حلو؟ فلما تتفاعلوا مع حسابات البزنس، ولكن
end to end users اللي هو مستخدم لمستخدم، هذه دائما مشفرة، دائما في امان، ما في امل يصير فيها اي شيء. فلما تتفاعلوا مثلا على سبيل المثال مع حساب DHL العالمي، DHL عندهم زي الحساب عندنا في المملكة، يعتبر زي البوت، وايضا يعتبر حساب بزنس. لما نتفاعل معاه المعلومات اللي تصير معاه يمكن، مش اكيد، يمكن هذه معلومات يتم مشاركتها لاغراض التسويق مع فيسبوك. فوش رايكم للحين بتطلع من الواتساب ولا شلون؟ تفاصيل اكثر عن الايزوسيل HM3 من سامسونج، حساس 108 ميجا بكسل، وطريقه تفاعله وتعامله مع الصور، كيف البرمجه حقه الصور، كيف يكون دمج ما بين صوره عاليه الايزو وصوره منخفضه الايزو، كيف تكون الصوره الهجينه افضل واقرب للمستخدمين. سامسونج عطت تفاصيل كثيره عن هذا الحساس اللي يمكن ايضا قدرات تصوير فيديو جدا عاليه، والامر كله خاضع للاختبار مع جوال الاس 21 الترا واللي بدأت فيه التجارب بفضل رب العالمين. لازم اوضح ايضا انه الاس 21 الترا في كميه اكسسوارات جدا كبيره له، نزلوا ايضا اكسسوارات لاخوانه الثانيين، ولكن لقيت اكسسوارات الالترا شدتني عن غيرها، كون انه الحس الابداعي بصراحه موجود اكثر من النهج اللي جاء في الاصدار الماضي. وان شاء الله برضه مراجعه الاكسسوارات دي كامله قادمه على القناه باذن الله. واخر الاخبار عن شركه ابل، ونقول انه اول شيء شركه ابل يمكن يكون لها اجهزه قريبه قادمه، زي اولا نتكلم على الماك بوك برو 14 و15 انش بمعالجات جديده من سلسله الام الخاصه من ابل. التصميم حيكون اكيد امتداد للتصميم الماضي، ولكن التاتش بار حيتم ازالته وحيتم تزويد منافذ اكثر من منافذ اليو اس بي تايب سي والثندربولت 4. ابل جالسه تطور المنظومه حقتها وتخلي البرو شيء مختلف، ارقى، اقوى للناس، وايضا بتستمر على هالوتيره باجهزه اخرى زي الاي ماك، واللي المفروض يجي تصميم مختلف تماما ويحمل معالج اخر من سلسله الام نفسها، بيكون M1 M2 M3 ما ادري. لكن الفكره انه ابل قاعده تشتغل على الاجهزه اللي نوعا ما تحمس. وكمان حيكون عندكم الماك ميني، حيصدر له نسخة مخففة زي الاس اي، ولكن ديزاينا تصميما حتكون اصغر من النسخة العادية، وقابلية التبني حتكون اكثر من المستخدمين. اذا صحت هذه المعلومات والتسريبات حتكون من بداية السنة في أجهزة كثيرة نتشوق لها ونبدأ نسوي مراجعتها، فالله يسرها يا رب العالمين بإذن الله. سنة رائعة في التقنية، أهم شيء ما يقدر يسوي لنا حركات مع شاومي وهواوي ويقعدوا يمنعوهم المنافسة. أكمل مع أبل والحساس حق البصمة تحت الشاشة يمكن قادم مع الآيفون 13، وفي تقارير تقول إن الآيفون القادم يمكن يصير اسمه يا آيفون 12 اس أو 13. ابل ترجع لسياسة اس بعد كل جهاز، ما ادري، اتمنى ما يرجعوا لها، ولكن اذا ضبطت ونزل 13 وايضا حساس بصمة تحت الشاشة، فهنا نعرف انه طريقة جديدة، رغم انها مو جديدة على الغير، جديدة عند ابل، بتيجي على الايفونات، وهي البصمة مع شاشة كاملة. هذه طريقة ما عمرها صارت، البصمة كانت في زر خاص على الايفونات، فكويس لو جاء اسلوب امان افضل على الايفونات. وبالتأكيد تردد الشاشة 120 هرتز برضو قادم مع الايفونات قادمة، يمكن يكون في نسخة او نسختين من الايفون 13 اللي تحمل اكبر المزايا واقواها، وبالتأكيد نتكلم هنا عن البرو، النسخ الباقية مخففة اقل من الامكانيات المتوقعة. بس المهم انه ابل تطرح بوكيه من الاجهزة هذه السنة، وعسى يا رب العالمين تكون اجهزة رايقة. تقارير تؤكد انه ابل مستمرة في الاختبارات والتجارب على جوال قابل للطي، شاشته قابلة للطي، وبالتالي تدخل المجال اللي كثير من الشركات الاخرى قاعدة تبدع فيه. ولاحظتوا خبر شاومي اللي ذكرناه عن الشاشات قابلة للطي والتسريب حقت الصور هذاك الجوال. الفكرة انه ابل تتأخر في بعض المنتجات، وما ندري هل هو عمد علشان يشوفوا قابلية السوق مع تقبل الأجهزة اللي طرحت في فئة جديدة، وبعدها هم لما يطلعوا هذه الفئة تكون أخذت بالعين الحسبان كل شيء صار حولهم من الشركات الأخرى. ما ندري، ولكن نتمنى إنه أبل تخوض هالمجال ونشوف هل حيقدروا يطلعوا بتصميم مختلف عن الغير، أو بتطلع معاهم الشاشات المقابلة للطي زيها زي غيرها من الشاشات. صور تتسرب، هي عمد، هي صدفة، المهم هالصور تبين لنا جهاز الشاومي القادم واللي معاه شاشة قابلة للطي، تحمل نفس اسلوب الفولد من سامسونج، وهو يمكن اشوفه انجح اسلوب مع الشاشات. ما في تفاصيل اكثر عن الشاشة الخارجية، ونقدر نقول تسريبات اكثر، ولكن يحمل واجهة الميواي حقات نفس شاومي. وبرضه نتوقع انه هالسنة تكون سنة قوية لشاومي، وعسى المهمة يصير فيها الشيء اللي صار مع هواوي.
اذا وصلتوا لهالجزئيه من الاخبار اعرف انكم ما شاء الله تحبوا الاخبار ومتابعينها اول باول، فلازم ابلغكم انه على سناب شات بديت اوزع الاجهزه اللي سبق وسويت لها مراجعات، فبالتفصيل حتلاقوا الامر موجود على سناب شات، مساله الفوز ما الفوز كلها هناك. فقط حبيت اوضح لكم هذا الامر، جت ببالي فكره الاجهزه اللي انا اشتريها واراجعها واحط لها محتوى على القناه، في النهايه ليش احاول ابيعها في السوق لما تكون اقل هديه نعطيها لكم شيء جدا بسيط مقابل المشاهده واللايك والاشتراكات وكل شيء قاعد اشوفه معاكم، والله ييسرها يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، والحمد لله يمديكم الحين تروحوا تشوفوا المحتوى حق الاس 21 في قائمه كامله بلاي ليست، حط لكم رابطها في وصف هذه الحلقه باذن الله، روحوا شوفوها والله ييسر يا رب العالمين، واشوفكم على خير.